السلام عليكم المشاهدين، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ كنشكركم مرة اخرى على المتابعة وكنشكر كل ما دخل عندي القناه. كنشكر داخل الوطن وخارج الوطن، بخصوص اللي كيخلي لي commentaire، في الحق اللي خداكم عليا. انا جيت اليوم لواحد السوق، جيت ال super marché، يعني نشوفوا كيف ولا وما شاء الله. يعني الحي اللي حدا السوبير، واخا السوبير هذاك السوبير كنت حل غيعطي واحد يعاون الناس بزاف. يعني داك السوبير شحال نقول لكم، يمكن شي 30 عام هو مسدود داك السوبير. ما تفهمش ليا انا علاش داك السوبير بعدا دايما مسدود. انا نقرب ليه وتشوفوا، يعني من 30 عام كنشوفوا انا هو مسدود داك السوبير. يعني كون كانوا الناس كيستغلوه راه غيدخلوا ميزانية ديال الفلوس. يعني كل حانوت يعني مبني مقاد مصايب ومطرق، علاش ما نعرف داكشي ما مفهومش. كما كتشوفوا هذا الحي هذا، هذا الحي كان شحال هادي كان يقولوا خايب، ولكن دابا مزيان ما شاء الله. يعني شنو نقول لكم، كما كتشوفوا معايا هما دايرين الالعاب للدراري الصغار، جريدات. يعني شوف هادو راه عاد صايبوا هادو ديال الدراري. يعني هاد الحي ديال هنايا يعني مستافدين فيه الناس، داير الكراسة فين يجلسوا الناس. كما كتشوفوا معايا يعني حي ولا حتى هو ولا زوين. جيت السوبير، اللي كيعرف السوبير مرحبا، واللي ما كيعرفوش يزيد يتعرف عليه اكثر. هذا هو السوبير، وشكرا على المتابعة.